السلام عليكم، شلونكم شباب؟ اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة. اليوم نعلمكم كيفية تفعيل الماركت الأمريكي. لازم عندنا تطبيق سايفون، نحمله من سوق بلاي، نكتب سايفون راح يطلع لنا. ندخل على سايفون، قل له انتظر ما نضبط على الولايات المتحدة، ننتظره بس تفعل. نطلع من عنده، نروح على سوق بلاي، على زر الهوم، نقول له نريد دراسية، يقول له معلومات على التطبيق. ننتظر واحد ما يكمل. انتظر لحد ما يحمل معلومات البيانات. نقول له مسح بيانات، اوكي. نطلع نرجع نطلب له. انتظر لحد ما يكمل تحميل. نقول له كما تلاحظون صار ماركت أمريكي. قولوا شنو فائدة، شنو الفرق بين الماركة الأمريكي والماركت الأمريكي والماركت العربي؟ ما راح أقول لكم. اكو ألعاب ما موجودة بالماركت العربي، مثل كلاش كلانس، هاي داي. شوف تفعلنا الماركت الأمريكي. بس مثلا نروح على التطبيقات ابس، نشوف هاي اللعبة مثلا ما موجودة بالماركت العربي، بالماركت الأجنبي بس. واكو هاي التطبيقات بفلوس، هاي لازم عندك فيزا وتقدر تشتريها. اكو لا، هاي الألعاب ببلاش. راح أعلمكم بالحلقات القادمة شراء التطبيقات مجانا لسوق بلاي. نلقاكم بحلقات قادمة، لا تنسوا الاشتراك بالقناة.